كذا ادق على راسه ساعة. هلا ابويا، شو يا دق الباب؟ شو يا فلشه؟ شو هاي؟ شو مالك؟ جوك. تفضل، شنو هالدقه مال باب هاي؟ شك سلامات خويا. الشيخ موجود؟ اي موجود. صيح لنا يا بلا زحمة. ابويا ابويا. هذاك الرجال بالباب يريدك وما ادري شو عصبي. خير، ايش فيه؟ السلام عليكم عمي. عليكم السلام. انت الشيخ ابو حلاوة؟ انا شيخ ابو حلاوة، امرني، محتاج شيء تفضل. زاد فضلك ويعلم مقامك، انا اليوم جايك اطلب واحد من قبيلتك ومن عشيرتك 50 مليون ولعب علي وضحك ما به الكفاية. بخدمتك، بس من هو هذا؟ قاسم اخو عادل. خاطرك كله طيب، روح هسه وتمر لي ورا الفطور. في امان الله. الله وياك حبيبي. ابويا، هذا الرجال منين جاي يصيح هنا ببابنا؟ ويعني يطلبه من ولدنا 50 مليون. أبويا، هذا الرجال اللي جاني يطلب عادل وقاسم 50 مليون، وقلت له تعال ورا الفطور ما يكون خاطرك كله طيب. ابويا، انت مدرسه واحنا نتعلم من يمك. هو لو بخير قاسم اخو عادل كان عمره.